انت ايه اللي جابك هنا؟ جاي اطمن عليك. مش عايزني اطمن عليك؟ لا مش عايز. طب ثانية واحدة عشان خاطري اقعد نتكلم مع بعض شوية. طمني عليك. انا كويس. حاجة تانية؟ في ايه يا زياد؟ وانت ليه بتعاملني كده؟ مش عايز اتكلم مع حد. مش عايز اشوف حد. بس انا مش حد. كنتي وما بقيتيش. بلاش نتكلم في الحاجات دي دلوقتي. خلينا نفتح الجرح اللي بينا ده بعدين، بعد ما نعدي الأزمة اللي انت فيها دي. ولا دلوقتي ولا بعدين. كل اللي بينا انتهى لما عملتي اللي عملتيه، وانا قلت لك ان انت كسبتي. خلاص سيبيني في حالي بقى. أنا حالك يا زياد، أنا حالك. عشان خاطري بلاش نتكلم في الحاجات دي دلوقتي. أنا عارفة إنك متضايق، بس خلينا نتكلم في الحاجات دي بعدين لغاية ما نعدي المشكلة دي. اللي انا فيه انا متهم في قضية كل حاجة فيها ضدي. خلاص سيبيني يا ملك، ما تضيعيش وقتك اكتر من كده معايا. بس أنا عارفة إنك ما عملتش كده. يمكن عملتها، مش انا برضو الشخص اللي خانك وقلتي انه مش نفس البني ادم اللي عرفتيه وحبيتيه. أنا برضو عارفة إنك ما عملتش كده. أنا هفضل جنبك ومش هسيبك لوحدك لغاية أما تخرج من هنا. انا مش عايز حد.